السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى الف خير. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش نصايبوا العطفه نتاع الجلابه، العطفه العريضة اللي كتكون باليد. فاول حاجة تقدروا انكم تستعملوا المكوات. فانا هنا جلابه كانت عندي هكا مطويه، فغادي نعاود لها غير هكا، يعني déjà راها محددة. نتوما فاش تبغيو تطويو اول مرة غادي نوريكم الطريقة. فالطريقه الاولى هي انكم كيكون عندكم العطفه فيها 8 سنتيم او 10 سنتيم، فديك 10 سنتيم او 8 سنتيم كطويوها بحال هكا، يعني كطويو الطويه الاولى عاد باش كطويو الطويه الثانية بهذا الشكل. نتوما كتختاروا واش العطفه بغيتوها تكون عريضة ولا تكون رقيقه. كاين اللي كيبغيها رقيقه وكاين اللي كيبغيها عريضة. اذا هنايا غادي نقبض هاد الجهة بهذا الشكل، وهنا غادي نطوي هكا، وهنا غادي نشد ابره وخيط، الخيط على زوج، وهنايا غادي ندير واحد العقدة وغادي نبدي ندير التنبيله نتاعي. يعني غادي نبدي نقبض بحال هكا، نحاول انني نشد هنا هكا هاد الجهة، وغادي نمشي ونطوي ونقد مزيان، ونحاول انني هاد الطويه اللي قبضتها نديرلها بحال هكا بحال هكا بحال هكا بحال هكا بحال هكا بحال هكا صافي. وهنا غادي نجبد. شوفوا معايا انا هنا راني مجبده هذاك الشيء اللي جمعته في يدي، فانا غادي نجي هنايا بحال هكا، غادي نشد هذاك الخيط اللي وريته لكم في الاول، وغادي نبدي ندير به التنبيله، يعني غادي ننبل العطفه ديالي. وهنا خص ضروري تكونوا قديتوا العطفه مزيان، يعني طويتوها مزيان. هنا تبديو تنبلوها. غادي تمشيو مع العطفه حتى الاخير، يعني حتى غادي تكملوها للجهة الاخرى، يعني هنا غادي تكونوا نبلتوا، يعني هكا باش غادي تجيكم الغرزات نقيين وتجيكم العطفه نقية. اذا انا هنايا غادي نكمل حتى الاخير باش نولي ونبدي ندير الغرزه نتاعي. فهنا باش ندير التنبيله فغادي ناخذ ابره تكون رقيقه، وناخذ الخيط على واحد. هنا من بعد ما كديروا التنبيله كتنبلوا عادي، كنبديو كنديروا الابره على خيط واحد، بطبيعة الحال كدير واحد العقدة هنا في التالي. هنا غادي نبدي نجمع هذيك السفيفه بحال هكا، غادي ندخل الابره من الداخل باش هذيك العقدة تكون عندي مخفية لداخل هكا، ونخرج ما بين الترسال والمفتل بحال هكا، بحال اللي غادي نبدي نجمع هاد السفيفه مع بعضياتها هكا، وكندير ضربه هكا باش ما يبانليش الخيط. هنا كندير الضربات ما بين البرصال والمفتل. صافي ملي غتوصلوا هنايا غنحاولوا اننا ناخذوا شوية من هذا، ناخذوا غير واحد الضربة صغيرة، كنطلعوا بحال هكا وكنقبضوا السفيفه هكا، كنديروا فيها حتى هي واحد الغرزه، كنجبدوا، كنوليو عاود نديروا واحد الضربة صغيرة هكا في هذا، كنجبد، كنولي نضرب هكا في هذيك الطويه ديال العطفه هكا، وكنبقى غادية كنضرب هنا واحد الضربة خفيفة هكا، كنولي نضرب هنا في هاد العطفه هكا، نولي نضرب هنا ونولي نضرب هنا. نتوما شوفوا اللي يريحكم، يا اما تخدموا بالجهة اليسريه يا اما تخدموا بالجهة اليمنية، يعني يا اما تبداو من هنا يا اما تبداو من الجهة الاخرى. صافي هنا غادي تقبضوا هكا، بحال هكا، وتجبدوا هنا بيدكم هكا هكا، ونبقى كنخدم. هكا هكا، ندير ضربه هنا، هكا ضربه هنا هكا، كتبقاو غاديين هكا في الساعة حتى كتكملوها ضربه ضربه، ما تكبروش الغرزه وما تصغروهاش بزاف. وهنا ما ديروش الخيط يكون كبير هكا باش ما يبقاش يتعقد لكم. ملي ندير خيط صغير نخدم ونولي نحيد وندير خيط صغير عاوتاني هكا، ونبقى غادية. هكا ندير ضربه صغيرة في هذا هكا، نجبد ونولي ندخل هنا في هاد العطفه اللي عطفت بحال هكا، ونجبد.